السلام عليكم. بارتي جديدة في تhermodynamique. طلبة، بزاف ديال الأسئلة جاو في الفيديو الأخر، وصل لواحد لي فيو اللي ما كنتش كنتوقعها غيوصل ليه. علاش؟ جو بونس وقيلا الناس حست بالمسؤولية ديال تhermodynamique شنو كتسوى. الطلبة، أول حاجة حظ موفق لجميع الطلبة. كنتفائلوا ان شاء الله كلكم تفاليديو بنقاط مزيانين، لاننا كنمشيو معكم بطريقه بسيطه وسهله ديال واحد الموديل اللي تقدروا تجيبوها ب 18 حتى 19 ان شاء الله. المهم طلبه، واحد البريزونطاسيون ما درتهاش ليكم ديال موتور وريسبتور، ولكن شفتوها معايا في التمرين درت لكم غابي الماتيماتيك، ولكن غالب الطلبه ما فهموهاش، ما عرفتش علاش. دابا غادي تشوفها معايا، ومن بعد غندير لكم غابي لهادشي اللي فات كامل. واحد السؤال طرحو واحد السيد استاذ، ورينا كيفاش نتعاملوا مع اكزارسيس تhermodynamique. المهم هادشي كامل غادي نشوفو ان شاء الله في هاد البارتيه. يلا بداو معايا. بالنسبه للدراري، الموتور والريسبتور والله الا ساهل. علاش؟ لانني نورمالمون في الدياغرام كنشوف بحال هكا جوج حوايج، ياك؟ بالنسبه كتكون عندنا واحد الفي ا، كتكون عندنا واحد الفي بي. بيان سور كتكون عندنا واحد البريسيون بي ان، وكتكون عندنا واحد البريسيون بي. الا لاحظتي معايا، الا درنا رسمنا الدياغرام ورسموه هكا، فغيكون عندنا واحد ترانسماسيون هكا وواحد ترانسماسيون هكا. الا لاحظتوا الطلبه، الا كان عندك المنحى، واسمعوا مزيان، الا كانت عندك دلتا في ايكالا في بي موان في ا، مالها؟ الا لقيتيها سيبيريور زيرو، ça veut dire quoi؟ ولقيتيها ان لو ترافاي من ا ل بي نيجاتيف. ça veut dire quoi؟ ان هذه راه سيستيم سيركل. شنو سيركل؟ سيركل موتور. وانتبهوا معنا الدراري، دونك انت فاش تكون تحسب في الترافاي ولقيتيه نيجاتيف وقال لك استاذ شنو كتستنتج؟ راه سيركل موتور. مناش تقدر تستنتج حتى من المنحى ديال السونس. الا كان عندك السونس غادي مع السونس ديال المكانه كيدور، راه هو السونس موتور. واش فهمتي؟ نيجاتيف. دونك هذا مناش كيفاش بحال اللي كنتي كتقول لك كالكيلي ترانسفورماسيون ادياباتيك، ولقيتي ان لو ترافاي من واحد بي، من واحد دي ا ولا اي حاجه من جوج ثلاثه ولا واحد جوج، لقيتيه نيجاتيف، راه ديريكت غتمشي غدير سيركل موتور. واش فهمتي؟ هاد السيستم راه كيقول لك ماذا تستنتج، لان غنقول لك تقدر تكون كالكيليتي ترانسماسيون ادياباتيك شالور ديالها طا طا طا، وجيتو قال لك استاذ كالكيلي ترافاي توتال، وهاد ترافاي توتال لقيتيها نيجاتيف. صافو دير كوا هادي شنو استنتجتي؟ استنتجتي انه واحد سيستيم سيركل موتور. واش فهمتي؟ دونك هنايا كاين واحد سيستيم موتور ولا سيركل موتور. واش فهمتي ولا لا؟ الناس اللي كتلقى مشكل معايا في الكتابه، دونك راه ركز معايا في الكلام، راه غادي سيركل موتور. صح؟ فهمتي دابا؟ واش فهمتي ولا ما فهمتوش؟ دابا راه ساهل هاد المساله، راه ما كتحتاجش الذكاء بزاف. واش فهمتي؟ دونك فاش غتمشي تكالكيلي تحسب ليا لو ترافاي توتال ولقيتي نيجاتيف، غتمشي ديريكت غدير ليه سيركل موتور. ولا قال لك علاش، بين لي علاش، غتقول لي باسكو لو ترافاي توتال ان سيستيم انفيريور زيرو. واش فهمتي؟ كيمشي اصغر ليا من زيرو. واش فهمتي؟ وفهموا علاش غتقول لي كيفاش اوصل، غتلقاه ناقص 64.6 24.6 اولا ناقص، لانه هذه من تحت صفر. المهم دير بوز الفيديو سجل هذه الحاله. دابا غنمشيو للحاله الاخرى اللي هي ريسبتور اخويا. الله الا هادي زوانه، هادي واعره. سوا ان غاز بارفي، ان غاز ياك؟ نعم. عندك واحد بي بدلاله في، فوالا في ا في بي، بي ا بي بي. لا ميم عندك هنايا. شوف، الا خرجت لك دلتا في مالها؟ خرجت لك في بي موان في ا، في بي
موان في ا لقيتيها انفيريور زيرو، ولقيتي لو ترافاي من ا ل بي إلي سيبيريور زيرو، لقيتي هنايا بوزيتيف، فهمتي؟ بحال 24.6 300 فهمتي جوله، غتقدر تلقاها بجول وتقدر تحولها حتى لكيلو جول اللي بغيتي. المهم الوحده اللي غتبقى غادي بقى غادي بكلشي باش ما تغلط. هنا كتلقى العكس ديال السونس ديال المكان، العكس فهمتي؟ العكس داير. الوغ هنا لو طرافاي مالو بوزيتيف، دونك هنايا شنقول مالو ريسبتور. ساهله. دونك فاش كتمشي نديرو اكزامبل، خرج لك لو طرافاي طوطال خرجت لك بوزيتيف، هنا قال لك ماذا تستنتج ريسبتور. واش متفقين ولا لا؟ دونك فاش كدير ليه سيركل ريسبتور دونك راه ما كيبقاش لك مشكل كاع، صافي متفقين معايا؟ دونك هذه هي الباراغراف اللي كنا ما درناهاش قبل ما نوصلوا لانتروبي غنكملها معكم ان شاء الله. ان شاء الله غتكون يا اما دومان ثلاث او لا ابخي دومان ان شاء الله اللي غتكون الاربعاء. المهم نهار في هذا ما عرفتش، وحتى الميكانيك غادي الميكانيك بما انه معقد راه بقيت غادي معكم بارتيه كنخلي لكم الاسباس ديال السيمانه باش تراجعوها مزيان. هذا ماشي على انني كنتباطل عليها ولا ما كنخدمهاش ولا لا، باش انكم هذاك الفيديو تعاودوا باش تولوا طيروا فيه، لان دابا بقات لينا غير الاكسيليراسيون ديال السيلندريك وغنمشيو للسفيريك. السفيريك راه شويه قاصح، دونك خصكم تفهموا لي شويه، حتى الاساسي الا لاحظتوا سولتوما راه يقول لك راه النيت الفريس قاصح. الو طلبه، هاد المساله غادي نسالو منها دابا. المساله ديال واحد الطالب سولني استاذ كيفاش نتعامل مع التمرين. شوف غنهضر معاك بالدارجه باش تفهمني مزيان. انت ما عندكش مع الفرنسا، انت مي بارلا فرنسا، ما مسوقش لفرنسا. كيتعطاك واحد المناهج، واحد الكلي، واحد المفتاح، كتلقى بريسيون، كتقرا الفوليم، تمبيراتور، كتقرا واحد ترانسماسيون ادياباتيك، واش متفقين معايا؟ كتلقى واحد ترانسماسيون ايزو بار، كتلقى ترانسماسيون ايزو بار، كتلقى واحد ترانسماسيون. واش فهمتي؟ دابا انت خصك تعامل، راه وريتكم في الفيديو الاول كاع قلت لكم ديروه على شكل هكا. واش فهمتي؟ على شكل سيركل هكا. عندك ايتا ا، ايتا بي، ايتا سي، ايتا دي. هنا غدير بريسيون فوليم تي، بريسيون فوليم تي، بريسيون فوليم تمبيراتور، بريسيون فوليم تي. هنا غترمز ليها ا بي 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 سي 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 دي دي دي. شوف هنا من هنا لهنا خصك تعرف ترانسماسيون اش من التحول. ادياباتيك دير ادياباتيك، ايزوتيرم دير ايزوتيرم، هذا تركز عليهم وغتمشي تخدم بديك القواعد الثلاثه اللي عطيتك باش تجبد. حيت اسئله ديما كيقول لك حسب لي ان، ثم حسب لي بريسيون فوليم ديال شاك ايطا، دونك خصك تعمرها. سير حسب لي طرافاي شالور لينيرجي انتر لانتروبي ريسبتور الموتور. هنيئا لك انت فاليديتي الثيرموديناميك وفاليديتي 19 ولا 20. نقول لك الصراحه راه هادشي اللي كاين. دونك انت داكشي اللي قلت لك حديه بي فوا في غاما ايكالا كونستانت تي. شوف طلبه باش نكونوا معاك واضحين، واش قريتوه ولا ما قريتوش منكم راسكم، لان الاستاذ راه ما يقولش لك كونستانت وقريتكم واحده اخرى ديال. شوف الا ما كنتيش حافظ هذا سير رجع تعاود تراجع الفيديوهات اللي فاتوا، واحد ثلاثه كانت منك عقل عليهم بما هادو هما اللي غتخدم بهم. هادو هما الاسئله، راه ما كاينش شي حاجه صعيبه بالنسبه للاسئله اللي كيتداولوا. راه والله خيكم الاستاذ ما عرفتش كيفاش كيحط ليكزام. كيقول لك السؤال الاول حسب لي ان، الثاني غتحسب لي البريسيون والفوليم والتي بشاك ايطا بجميع الحالات، ايطا ا وايطا بي وايطا سي وايطا دي. سؤال ثلاثه كالكيلي طرافاي. وقول لي يا استاذ ما يكتبش لك هذا، راه ما يمكنش. هادو هما الاسئله. خدمت معكم جوج تمارين والله الا اللي خدم داكشي راه هو اللي كاين اكزامات، ودوك راه الاكزامات اللي خدمتش معاكم. 4 شالور، 5 لينيرجي انتر دلتا، 6 لانتروبي، 7 استنتج واش موتور ولا ريسبتور.
بيني وبينك هادو هما البروبليم اللي كيحط لك، هادو هما الاسئله الشائعه، ما كاينش شي سؤال يقدر يحطوه في الترموديناميك من غير هادو. هو يحط لك كيسيون دو كور عليه 4 نقط، جيب هادو جيب هادو، ما تجيبش 20، جيب جوج منو جيب هادو، دونك راه كلشي صحيح. دالو البنادم اللي باغي يقرا راه هادي هي لا ميثود، تبع الطريقه ديالي واش غتفاليدي ولا لا. انا ما كنقولش لك مالك، ولكن لا تبعتي الطريقه غتفاليدي. الوغ طلبه واحد موفق للجميع. غدا ولا نهار الاربعاء ان شاء الله غنحط لكم فيديو، وانا متاكد غادي تشوفوا بحال هاد الاخر والله الا غتفاليديو ان شاء الله بمونسيون. الوغ بون شونس لحد الجميع ان شاء الله.